السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. كلنا اليومين دولت عندنا التهاب في الحلق، ودايما بيتكرر معانا، وعندنا سعال، وعندنا رشح في الأنف. اليومين دول الجو يعني مخلي الناس كلها عندها الدور ده، وعمالين ناخد في أدوية ومفيش فايدة. والله العظيم إن أنا كنت كده، التهاب في الحلق وسعال ورشح في الأنف، ما كانش نافع معايا أي أدوية. بصراحة الدور بيبقى جامد قوي. والله العظيم ان ورقة واحدة بس وعملت كوب واحد منها، والله العظيم قضى على التهاب الحلق. معانا النهاردة ورق اللورا مظلوم معانا في المطبخ للطبيخ بس، ما نعملش بيه اي حاجة غير للطبيخ، مع انه له فوايد ياما قوي. تاخدي ورقة واحدة او اتنين، يعني ورقتين تلاتة كده، وتحطهم في كوب، وتحط عليهم مية دافية وتغطيهم، وبعد شوية تشربيهم. وجربي هتلاقي التهاب الحلق خف، والرشح والسعال. وعلى فكرة انت تعملي الاطفال حلو قوي للسعال وبيحفز المناعة. كوب واحد الألم هيخف. فانت اعملي مشروبك المفضل حتى لو مفيش برد او رشح، والله العظيم ليه فوائد عظيمة. انت اعمليه منه كوب او اتنين، وشوفي بعدها هيحصل ايه. وبكوب واحد بس هيقضيلك على التهاب الحلق. واعملوا لأطفالكم لأنه بيحفز جهاز المناعة وحلو لهم السعال. جربوه، ده أقوى علاج في أسرع وقت، والله العظيم التهاب الحلق. ودايما التهاب الحلق متكرر معانا، أقوى حاجة ورق اللورا والعلاج التهاب الحلق. لأن كلامنا بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، هنختم كلامنا بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم عليه أفضل الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.